السلام عليكم. طبعا اليوم راح اسوي تحدي اللون الاخضر، راح ابلش اسوي لي تنسيقة تكون خضرة. المهم نروح للشعر، ما ادري هنا شي، ما ادري. نروح للشعر، اكو شعر اخضر، هذا شعر اخضر، شوف اذا اكو غيره. اكو غير، هذا. هذا خبز كشعر. لا لا، هذا افضل انسب. هذا اخضر مبين، ها. ازرق ماي، هذا الاخضر. المهم نجي للقناع، هذا قناع اخضر، هذا المهم قناع. هذا بيه خضار شوية، بس نشوف اذا احسن يكون احسن. هذا ازرق. هذا اخضر بيه خضار بس ما يفيد. هذا اخضر، ايش داوي؟ نشوف اذا اكو غيره، مو وقته. او اي، هذا احسن. نشوف اذا، هذا بيه خضار شوية. نشوف اذا اكو وحدة خضر غير. اذا اكو، هاي خضرة، بس هي خضرة حيل. هاي شو السالفة؟ يا اخي سروال اخضر، مو هذا يا اخي. وين راح سروال اخضر يا اخي؟ سروال اخضر، هذا. اي هذا اخضر، هذا تمام. انه عندك هذا لحظة، لا هذا اكثر شي اخضر واحسن شي. نروح للرقصات. الرقصات شنو هي؟ ماكو شي. لا مجموعة عندنا بعد. عندك هاي الحقيبة، الحقيبة أنا ما ألعب بيها، بس يلا الخاطر كم راح أخليها تطلع عرض في أوضاع أخرى، أخليها تطلع الخاطر كم. أنا عندك هاي خضرة زين. عندك شو عندك هنا؟ هاي ما تطلع خضرة، تمام. عندك هاي خضرة، تمام. هاي موسيقى مو مهمة. أنا أصلا ما أحب المركبات أصلا، فخليها تولي. بروفايل سهل. خير قضاء وآثم خير قضاء. هاي ضفدع أحسن من الخضرة. المهم، شوف نروح وين للأسلحة. أنفور، الحمد لله ما عندي أنفور أخضر، ماكو. فإذا ما لقينا خليه كل شو اسمه هذا ما عندي إياه. لا في كان عندي، لا ما عندي. هذا عندي، هذا أخضر بيه خضار شوية بس يلا يفيد يعني. هذا أخضر 100%. هذا أخضر، يسعد دينك. السالفة. هذا بيه شوي تقريبا، هذا أخضر. هذا اكسميت ما فيه تركي يولي. هذا أخضر. فماس هذا أخضر، يلا يولي يمشي الأمور. هذا السلاح أصلا ما موجود باللعبة كلها. هذا أخضر نخليه، ماكو. هذا أخضر، ماكو. ورحت. ماكو شي. هنا ماكو شي. هنا. هذا يمكن ما بيه خضر. رشاش هذا هو أصلا أخضر. هذا ما بيه يولي، ما بيه. هسه نجي لليوم بي، يوم بي هاي الحمد لله اكو اخضر. يا اخي السكنات ما نزل بس الدفتر. يعني شو هذا اخضر وهذا اخلي هذا لان بي واحد ما يطلع، ما بي فايدة يعني. بس هو اخضر اصلا. يا اخي هذا لا هو ازرق لا هو اخضر. ما اسف يعني ما هذا خليه ثاني. هذا أصلا ما موجود باللعبة يعني. فيكتور هذا عندي فيكتور أخضر. الماك أصلا أخضر. هذا ما عندي أسلحة. وين رحت؟ ما أدري شو زين. ما عندي. هذا اخضر يسدني. هذا dragon، يلا عادي، مو هذا مو ازرق، مو اخضر يعني. هو الأم اصلا هو ازرق اصفر اخضر. اعذروني، صايم وجاي اتلخبط. اخضر اخضر. هذا اصلا ما العب بيه، فراح اخلي له هذا ال skin، وانا اصلا ما راح العب بيه اصلا، حتى مطور 3 ليفلات ما العب بيه. همين ما العب بيه لان اوم الثلج مو كل شوي. انا اصلا هذا سلاح جديد. خوش يعني، خوش سلاح. هذا اخضر. اذا قلت رسومات حلوة. هذا اخذ المسدسات. هسه نروح لهنا. هاي خضرة، هاي اكو غيرها اخضر. لا اكو خضرة هنا كاتانا، هاي خضرة كاتانا تمام. ماكو من جهة الأخضر، شو السالفة؟ ولا هذا من جهة، من جهة مو كل شوية، فخليه يولي. هاي سكينة، قنابل، قنبلة خضراء. عندي قنبلة خضراء. لحظة، بدي 29 قنبلة ما شاء الله. هاي قنبلة خضراء. وعندك جدار الجلو، جدار الجلو هاي مالت رمضان، هاي يمكن برمضان نزلت قبل أول العام تمام. وذني مو مهمة. فلحظة، ليش ما كان سلاح؟ روح، كذا في سلاح مرتب. لا يجي يوم مو وقتك يا بعد قلبي. أو وين الماك؟ الماك. يلا كل شي صار جاهز، ندخل game ذئب وحيد ونحاول نجلدهم جلد. يا الله، شو نجيب؟ شو نجيب؟ نجيب shotgun شوي. لا لا، سلاح يكون أخطر. يلا ندلعهم شوي بال shotgun، شوي بال shotgun ندلعهم. وخذني الماء، مو مهمات ما أبيهم. نت زربو، ايش بيه النت؟ ذاك. اوكي. ذاك يسعدني والله، headshot اسطورية، والله headshot اسطورية والله العظيم. يا اخي انا اسطورة ما حد يقدر لي. حسيت روحي بدون زرار، بدون زرار. والله العظيم aim اسطوري، aim اسطوري اقسم بالله. شنو السلاح؟ نصر صحراء. تمام. يا اخي نت، يا اخي نت زربه. لا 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 يا اخي، لا لا يا اخي، ايمي بالنسبة للصحراء مو فد شي. خذ صنبوصة، وي خذ الصنبوصة الثانية يا عزيزي، خذ صنبوصة. اخ يلا كفو كفو كفو، ابلع لايك حبيبي. انا عمك ابو الصنابيس، يوم راح ادلعك. اصبر لي، اصبر لي. تعال. اخ حركة شهيرة يا عمي، كافي. عشان مو فد شي، مو فد شي، مو فد شي بس الصحراء. شو السالفة؟ شو السالفة؟ الموبايل قبضت ذاكرته، يمكن هذا الفيديو ما استغفر الله. يلا عادي. الأوم نلعب لي شوية أوم، أراويكم مهاراتي الممهرة. شخصيات ما كنا نهتم. اشقك شيء. بقى ساعتين للفطور، يلا عاش. جدك جد والله. لا لا لا، سديني. لك كفو جيم اسطوري والله. المهم شباب، هنا وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى الفيديو عجبكم. نحاول نوصل هذا الفيديو 100 like واكثر. راجع لكم فيديوهات قديمة، فيديوهات جديدة ان شاء الله. يعني مو ذيك الفيديوهات، بس يعني احاول امشي اموري. تمام، يلا في امان الله.